تريد تعرف نعمة الله عليك؟ ادخل للمستشفى، ادخل الى قسم الباطنية، ادخل للقسم الباطنية، تشوف ناس ينطونها الطعام عن طريق الصوندات، مو؟ وناس تشرب الماء عن طريق الصوندات. تباوع بس تأمل شوية، تباوع على صاحبنا، لازم تقول شكرا لله انا ما ماره بهاي الحالة، مو؟ اي نعم. هي المشكلة ناسنا تحب الفلوس، اول ما تقول له نعمة وين يروح؟ على الفلوس. يابا عوف الفلوس، تشوف هاي النعمة. ادخل بعد، ادخل الى قسم الجملة العصبية، اقسام ولا لا؟ ادخل الى مستشفى الجملة العصبية، تشوف واحد فاقد ايام اشهر، ما يعرف اللي يطب عليه واللي يطلع واللي يسولف وياه، بنته يمه ما يعرفها، ابوه يمه ما يعرفها، مسكين حادث سوى، صار عنده ارتجاج بالدماغ. لما تباوع عليه فاقد شهر تقول شكرا لله ما فقدت يوم واحد اني ابد. نعمه ولا لا؟ نعمه. انت جنابك فقدت ساعه؟ ما فقدت ساعه بيوم ابدا. لكن لما اشوف لك واحد فاقد الوعي تقول شكرا لله، الهي ما مريت بهاي الحاله، لك الحمد والشكر. مو شكر عملي ونظري. اي نعم. بعد تدخل الى صاله الكسور، شوف ناس بالعكازات عمي وناس بالعربانه، مو؟ وبعض الاحيان يمر بحاله ذله. ليش؟ اذا ماكو واحد يدفعه ما يقدر يروح، ما يقدر يجي. لما تشوف هذا الصنف تقول شكرا لله عندي رجلينات اثنين وامشي عليهن، بس مو تمشي عليهن على خراب الناس، على اصلاح الناس، على المعروف. اي بعد هواي هواي نعم.